يسعد لي كل أوقاتكم أحبائي وين ما كنتوا بكل أنحاء العالم العربي. اليوم معنا نبتة كتير مهمة. هيدي النبتة بتقدروا تشتروها مقطرة تقطير معرضة للحرارة، أو فيكن تعملوها عندكم بالبيت بعد شرائها. هيدي النبتة أجمع عليها العلماء والأطباء إنها مهمة كتير لأمراض القلب والكلى، مهمة لالتهاب المرارة، لمرضى السكري، بتساعد بعلاج التهاب الشعب الهوائية، وأيضا بتساعد بنزلات البرد، وأيضا بتخفف السعال بشكل كتير كبير. بيومين بتحسوا حالكم إنكم كتير مرتاحين. هيدي النبتة اليوم بدي أعرفكم عليها أحبائي، موجودة حوالينا. كتير من الناس بيجهلوا إنه هيك أنواع من النباتات ممكن إنها تعمل ويكون مفعولها سريع. أنا غسلتها كتير كتير منيح. بعد ما غسلتها نزلتها مباشرة بمي مغلية. أنا ما حطيت شي مع المي، أنا فقط نزلت هيدي النبتة لحتى أحصل على العصارة الموجودة داخلها. عصارتها بتنشرب هي وسخنة. بتفيد كتير أحبائي. بعد ما غليتها كتير منيح تقريبا لمدة 3 ساعة، وقد ما كان حجم الضمم الموجودة معي، مجرد ما انه تنحط بالمي المغلية رح يخف حجمها، ورح تصير هيك حجمها كتير صغير. مثل ما شايفين حطيتها بمي باردة، مي من الحنفية، حطيتها على جنب بعد ما أزلت المي عنها، ورح باشر بعصرة. هيدي النبتة بتتاكل للاستفادة منها من الحديد الموجود داخلها للجسم. فعالة، مهم كتير أيضا للدم. وأيضا مثل ما قلت لكم العصارة اللي بتنزل منها وقت الغلي كمان رهيبة، مثل الزهورات. كيف الزهورات نحن بنغليه، أو اليانسون وقت واحد يكون تعبان مريض، كمان هيدي النبتة فعالة أكتر بكتير من النبات اللي بيجي خاص للسعال ولنزلات البرد. هون بدي استفيد منها على مرحلتين. المرحلة الأولى اللي بدي استفيد منها إنه بدي العصارة لحتى تساعدني بنزلات البرد أو البلغم أو السعال الحاد. والطريقة التانية اللي بدي استفيد منها بالأكل، فينا ناكلها بكل بساطة. اليوم رح أعملكم هالطريقتين. هلا أنا رح مثل ما شايفين بشرت بعصرة لأنه بدي أعملها أكلة لا استفيد منها. هون بشرت بتعصيرة كتير منيح. أحبائي بتمنى إنه هيدا الفيديو يكون فيديو مهم لكتير من الناس. وإذا بعدكم ما اشتركتوا كنتوا جداد عندي بالقناة، انزلوا هلا لأسفل الفيديو اكبسوا اشتراك وفعلوا الجرس واكبسوا على كلمة الكل. وبتمنى تدعموا الفيديو لحتى يوصل لأكبر عدد من الناس والكل يستفيد. طبعا انتوا بدعمكم إن شاء الله الفيديو رح ينتشر بشكل كتير كبير لحتى ناس يتعرفوا على هيدي النبتة. وأنا متأكدة إنه كتير من الناس بيعرفوها. هي نبتة الهندبة أو العلت، نحن بنقلها ببلادنا العصورة أو العلت هيك. بس ما بعرف ببلاد برا شو بيقولوا لها. إذا عندكم أي فكرة بتمنى طبعا تحت تكتبوا لي بالكومنتات لحتى الكل يستفيدوا. هلا يروح يجيب منها هيدي النبتة، حتى ان في اهالينا ستاتنا اماتنا بيعرفوا هيدي النبتة، بيروحوا بيسلقوها. نحن بنقول من الحقالة من البراري بيسلقوها، يعني بيقطفوها وبيحطوها بأكياس وبيجيبوها على البيوت وبيستفيدوا منها بالأكل. بس بيجهلوا إنه هيدي النبتة هي نبتة فعالة لكل الأمراض اللي أنا ذكرتها خلال طبعا الفيديو. هون بعد ما عصرتها بشرت بتقطيعها. في ناس بيقدموها على شكلها هي يعني بتكون النبتة من دون تقطيع. هيدا طبعا اختياري. بعد ما قطعتها هون على جنب عندي 3 بصلات بشرت بقليهم بزيت الزيتون. هون بعد ما تحمرت البصل شوي صغيرة معي، مباشرة رح شيل النبتة اللي أنا جهزتها وقطعتها ورح حطها فوق البصل.
هلأ رح باشر بخلط زيت الزيتون والبصل والنبتة كلهم مع بعضهم. هلأ بالنسبة للعصارة اللي نحنا حصلنا عليها رح قلكن طريقة شربها. بس هون مثل ما شايفين خلطتها كتير منيح. رح نضيف الملح، بالإضافة للملح أنا رح نزل الليمون الحامض. مثل ما قلت لكم هيدي النبتة كمان بتقدروا تحصلوا عليها مقطرة ببيت بمحل خاص للمونة، بتقدروا تحصلوا عليها مقطرة. بس طبعا يفضل انه تنعمل بالبيت بكل بساطة. هون بعد ما حطينا الملح والليمون الحامض كمان خلطتهم كتير منيح مثل ما شايفين. هلأ بالنسبة للعصارة اللي نحنا طبعا حضرناها، كيف بنقدر نستخدمها بكل بساطة أحبائي؟ بإضافة العسل على المي أو العصارة اللي نحنا حضرناها وشربها مباشرة هي وسخنة. طبعا رح تستفيدوا منها بشكل كتير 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 كبير. أنا عم قلكم إنها مجربة ومطبقة. لو ما إنها مجربة واستفدنا منها أنا مستحيل أطلع أحكي لكم عنها. فيكم تتأكدوا عن الهندبة أو الهندباء قديش هي. اعملوا تصفح عنها، اعملوا بحث عنها، ورح تعرفوا انه كل كلمة انا قلتها هي كلمة، كل كلماتي مزبوطين وما فيهن ولا اي لغط. فبتمنى انكم تستفيدوا من كل شيء انا عم اقدم لكم اياه. هيدا عندي صحن الهندبة او صحن العصورة او العلت. جربوا بطريقتي ورح تستفيدوا كتير. انا هلا احبائي بدي ودعكم، بس اول شي بدي فرجيكم على كوب اللي انا حضرته من عصارة هيدي النبتة، عصارة الهندبة. ضفت له العسل. هي ضفت له العسل بإضافة عسرة خفيفة من ليمون الحامض. وألف صحة وهنا، ورح تستفيدوا ورح تدعوا لي كتير. أنا هلأ بدي ودعكم، بحبكم كتير. ما تنسوا اللايك والشير، وإذا بعدكم ما اشتركتوا انزلوا اشتركوا. باي باي.